مرة جلالة قدرة قاعدة بجوات الحاوية. يعني روايح مو طبيعي، يعني بينبشوا بالحوايا مو طبيعي، يعني بس النبشوا يعني انت بكونك واقفه هون بتقرفي تشتري شيء. بقول لك انا اذا حاويه موجوده قدام معمل عطورات مو محل الا ما تغلب الريحه، ريحه النباشين على العطورات. شو رايك بظاهرة النباشين تبع الزبالة؟ والله ظاهرة كثير سيئة كثير، يعني عم الواحد بيمرق بكون طالع من الصبح تلاقي العالم عم تنبش بالزبالة، يعني كثير يعني ما بتريح بنوب. هدول اللي عم ينقوا الزبالة بيضلوا نايمين قايمين، تعرف كيف؟ يعني ما في نظافة، بالنهاية ما في نظافة. هلا لما بيجوا هدول تبع نباشين مثل ما انك شايفه بتشوف بضل الزبالة هيك، بعدين الريحة قاتلتنا مثل ما انك كنت شايفتيها يعني. النباشين بتشوفهم يوميا بيجوا؟ ليل مع نهار انه هون مو مشكلة، ساكنين هنيك تحت الشجرة. شايف 4-5 هنيك تحت الشجرة يعني بيناموا هنيك بيناموا هون وابدا قاعدين هون عند الحاوية، ما بنعرف امتى بيطلعوا وامتى بيفوتوا. هلا هن عم ينظفوا ما اختلفنا، بس عم يطلعوا روايح يعني عم يوسخوا بدل ما ينظفوا. يعني في توسيخ بدل التنظيف. عم بقول لك شيء نتضرر من ريحة الزباين، من ريحة الحاوية، يعني ريحة الزبالة مو طبيعية، يعني بتيجي زبونة بدها تحكي بدها تشتري غراض بتقلنا شو هالريحة، عم كنت بتنهزم زبونة ما بتشتري شيء، يعني روايح مو طبيعي، يعني بينبشوا بالحوايا مو طبيعي، يعني بس النبشوا يعني انت بكونك واقفة هون بتقرفي تشتري شيء. يعني نحن هون ما متحملين الروايح، يعني بتسبب امراض كثير الروايح. شو رايك بظاهرة نباشين الزبالة؟ كثير فظيعة، مؤذية حتى للروايح وللبيئة، يعني لازم نحط لها حد. انت محل مالك ساكنة في شي منطقة قريبة منك فيها حاويات؟ للأسف ايه بتشوفيهم دايما عم يشتغلوا بالزبالة وينبشوا؟ أكيد، وخصوصا الصبحيات، يعني أنا دوامي 7:30، هي الظاهرة من الصبح يعني موجودة، فلازم نلاقي لها حل يعني. هلا النباشين بدوروا على مصلحتهم، بيهمهم ياخذوا الكرتون والبلاستيك والحديد ويتركوا الشغلات الثانية ما بيهمهم. والله هي ظاهرة كتير يعني مؤسفة، انه قديش وصلوا العالم انه مرة جلالة قدرة بدل ما تكون ببيتها مصانة قاعدة مع أولادها قاعدة بجوات الحاوية. أنا والله كتير بزعل عليهم. سواء المرأة مثلا أحسن ما تفوت في حاوية الزبالة تروح تزرع أرض، تروح تساعد في مثلا أي شيء بيفيد البلد ويعمر البلد، بس شغلات مثل هيك قدرة ما بتحط من قيمة الإنسان. رجاء لا تستغلوها، الإنسان أكبر من هيك بكتير، الله كرمه بكل النعم. والله هلا شيء بيجعز اذا بتشوف واحد على حاوية زبالة عم يلقط، اكيد محتاجه وبعازي، لو ما بعازي ما بينبش. طبعا ظاهرة بشعة كتير، يعني بتجيب أمراض، بتجيب حشرات كتير عم نعاني منها بكل الأماكن، يعني أغلب الأماكن عم تعاني منها. هي بالنهاية هي خطر على المجتمع وعلى أولادنا وعلى صحتنا وعلى كل شيء، يعني أكيد. والله هي ظاهره كتير منتشره، يعني انه والله يعني هلا فينا نقول مناح ومناح، يعني هلا هن عم يلاقوا باب رزق او شيء، وبنفس الوقت مثلا يعني هالنباشه هيك عم يساووا وسخ كثير بالارض وروايح يعني وعم يخنقونا كثير بالروايح. لما يكون الحاويه مثلا نايمه بيجي بينبشها وبتطالع هالروايح كلها. وهذا انت بمحل عطور يعني عمو؟ بقول لك انا اذا حاويه موجوده قدام معمل عطورات مو محل الا ما تغلب الريحه، ريحه النباشين على العطورات. يعني برأيك هن عم يدوروا على لقمة عيشهم ولا صارت تجارة؟ صارت تجارة والله، تجارة مو لعبة عيشهم، تجارة. يعني بضلوا تلاقي 3 نسوان واولاد وهي نازلين بقلب الحاوي وعم يطلعوا عم ينكسوا معهم 4-5 اكياس، يعني كل صنف وكيس عم يحطوه، معناتها تجارة. البيع يعني عم يصير كله البيع. لا مو تجارة، ما بتوقع، لكن بالنهاية متعايشين هدول، لو انه عندهم بيت وعندهم هدول يعني لو ملاقيين شغل يمكن ما يجوا لهون. هلا ايه اكيد بهالظروف الصعبة، يعني في ناس ما كانت تشتغل هالشغلة عم تضطر تشتغلها اكيد. ومن ناحية تانية حدا عم يتاجر فيهم؟ والله عم نسمع اكيد في شغلات، يعني ناس اكبر وراهم عم نسمع هالشي يعني. لا والله في عالم رزق وفي عالم تجارة، يعني مو موقفة على حدا، على الكل طبعا. يعني في عالم بدها تشتغل هيك، في عالم بدها تشتغل هيك.